هذا الربع نهائي موسيقي ما كانش سهل للمصممين، طلبنا منهم يقدموا ازياء عبر عده حقب زمنية. شوفوا مع بعض، يلا بسم الله. صراحة la tenue تاعي كي شفتها تمشي على ال podium vraiment تحس بلي سافرت عبر الزمن ورحت لسنوات العشرين. كانت عندها واحد la bourgeoisie، تحس بال glamour، تحس بالشيك، تحس quelque chose de très beau فوق sur le podium. La tenue تاعي كانت étudiée من الفوق للتحت، même la coiffure، même ال maquillage، même la démarche ديالها، la musique، le choix de musique. نتمنى انها تعجبهم vraiment، وراني خايفة بزاف. مانيش حابة نبان prétentieuse parce que ما نحبش و je suis pas comme ça، ماشي كاع caractère تاعي، بصح je pense que j'ai des chances. اليوم راني خايفة نخرج parce que البلايص ماشي بزاف، التحكيم راهو على 4 ماشي على 5. ان شاء الله نكون بين les finalistes. راني بزاف خايف، et pourtant يعني من نهار بدات Project Runway ما كانش عندي هذا الخوف اللي راهو عندي اليوم.